والسموحات سموحات، ما يكونش قلبكم قاصح حتى نتوما. غبرنا اكثر من شهرين، ولكن كنعتذر منكم دابا، راه ماشي نتوما بوحدكم اللي مقلقين، راه حتى اليوتيوب مقلقه. ويلي عليك كذاب. راه شهرين ما حطيتش فيديو، يعني هذا الفيديو اللي غادي نحطو باين غادي يكون reach طايح بزاف. بغيت ال max ديال les commentaires، ديال les likes، ديال ال partage، اي حاجه، المهم تبلبل، فهمتي؟ الفيديو بان محرك بزاف باش ان يوتيوب تعرف باللي راه باقي عندنا community اللي كبيرة بزاف. ندخلوا دابا ونشوفوا شنو كان واقع في هاد الشهرين اللي كنا غايبين فيها في ال memes المغربي. فاش غنطلع اول مرة للطياره انا؟ جوج اخي جوج. جلسنا خمس. جلس. لا لا اجي اجي ولا تجيب الله. اجي اجي بحال. ماشي بلاصتك حنا. ماشي بلاصتك والله تتجلس الحاجة. وانا ماشي مشكل. الطيارة خدم على اللوامر الروينه كحلة، ولا تتجلسي الحاجة هنايا بالله. دابا هو مسكين اللي تخيل هو ان راه كاين شي واحد يبقى شد فكا وواقف في الطيارة، زعما عادي، راه كلشي شي يجلس اخويا الله يهديك. هاد الخير هذا ديرو في الطوبيس، في الترام، في شي بلاصة بحال هكا صافي. OK. شوفوا لي المقالب الملاح، حيد عليا من ديك الكاميرا خفيه ديال رمضان وديك الروينه الحامضه. خونا اللي غسل طوموبيلتو فرحان بها مستمتع. اش هذا؟ ياك ماشي شي كاميو السيما تكب عليا من الفوق. اش كدير انت تما؟ البنت الفاسيه ما كانتش يعني ما كانتش تتمشي عند صاحبتها للدار. البنت الفاسيه ما كانتش يعني تتمشي عند صاحبتها للدار. الحمد لله. صاحبتها هي اللي خصها تجي عندها للدار. صاحبتها جاية من الفضاء ولا من جاية؟ ما فهمتش. ولا جاية من تازه ولا مكناس؟ ماشي بنت فاس. وهضروا ما ساكتين. ما كاينش الضحك، ما كاينش اللعب، نتوما ما احترموناش. In English, what is the time? What is time? En français, كريمة مانتينو. كريمة مانتينو، هاد اللغة أنا عمري عرفتها أنا واش كاينة في الحياة، لا français لا l'anglais، المهم العربية الحمد لله مزيانة. الإجابة in English it is 2 o'clock. In Arabic الساعة 2. En français il a 10 heures. Il a 10 heures. الفرونسي اللي كيتخرج ليا فاش كنبغي نطلب شي حاجة شي مطعم راقي. وحق الله ولا كتشدو شي اوتخوشيه ديال الفرونسي اللي كدوي بها، واخا انت تكون ناضي في الفرونسي، هاد الفرونسي لا تخرج لك. كاين اللي ريتي لي زيت، donc انا متاكد هاد السيدة تكون دايرة شي فيديو اللي مضحك وبعد ضحكنا مع هادشي، راه ماشي الواقع. حتى كانوا تيقراو الدراري هادشي في شي مدرسه، راه هادي واحد المشكلة كبيرة، راه مصر راه خصكم تدخلوا في اقرب وقت. عاوني وليدي. ها عاوني. الله شريفه داخله ليا الطوموبيل كتقولي عاوني، الله يسهل الله يجيب سيدي. لا وليدي انا عاوني في abonné، ما كنصحكش وليدي، عاوني في abonné، باقي خصني abonné، عاوني فيها. واش خصك abonné؟ عاوني في abonné. سير سير واش كتريقلي ليا شريفه؟ عاوني. كتعاوني ب abonné، عاوني ب abonné، ما كتخلصها من جيبك، دير abonné من بعد من تمشي حيد abonné اصاحبي، ودير signal كاع كيما نتوما دابا كتفرجوا فيا وكتشوفوا ما دايرينش abonné، دير abonné ولا نعيطك على خالتي والله تجيب لا تدوي معاكم. انا نحشم ندير لكم راكم عزاز عليا، ولكن غنجيب لكم هاد السيدة الا تفاهم معاكم. شنو دابا تدير لها الرقية ولا شنو؟ ما فهمتش. ومن نيتها حتى هي دايرة فيها راسها وحاطه داك السطل باش يخرج داك الجن اللي فيها. حتى غيخرج الطفل اللي فيك، يخرج تلعبوا تما بوليسي وشفار ولا شي حاجة. في رمضان قررت ان انا اعمل عمل خير، وان انا ادفع كل الديون اللي الناس اللي متدينينها من السوبر ماركت، وربنا يا رب يكتب اجري واجركم. الله يا خويا كثر من مثالك، راه احسن حاجة تقدر ديرها وتخفف شوية على الناس. السلام عليكم حبيبي، عامل ايه؟ كله تمام؟ عندك دفتر فيه اسامي الناس المتدينين؟ ايوه موجود. طيب ممكن اشوفه؟ ده فيه كل الاسامي. كل الاسامي دي. متاكد صح؟ مشى ربنا يقدرنا. راه دار الخير، هو دار الخير في العالم كامل، مسكين داك مول الحانوت خرج ليه على حياته. كان فليسه تاع عباد بنادم واكل شارب. واكل شارب حرفيا. الحلاوة مذاق كثير. الله يدوم نعمه، الخبز والماء. كيف يمكن ان يصبح الانسان مليونيرا؟ كيف في الانسان؟ كيف؟ بالعمل، بتجارته. OK. كيف يصبح مليونير؟ بتجارته، بكرده، يكره في الليل والنهار ويشتغل، ليش ينسدح؟ الواحد اذا انسدح لم تجي قروش تدخل في كمه كذا، يعني تجيش قروش تدخل في جيبك؟ يا ربي نكون عكن حلال. شو اسمه؟ تكرفين في لكمة وتشتغلين وتروحين وتدبين، ليش القروش تستمع ليش؟ انا قلت قروش لا وسقط فيكم لا، هذه القروش يبغى لها حركة. انا حاجة واحدة بغيت نعرفها، كيفاش قداش ما تضحكش المراة القوية والمستقله، strong independent woman. لا حول ولا قوة الا بالله والله. مشات strong independent، بقات غير woman. كيقولوا لي روح حسب الضياف بلا ما يعيقوا بك، عندك تبين ولدي، عيب تخبيها كطل من الجنب بلا ما تعيق. واخا يكون عندك معاهم حساب اصاحبي ما ديرش فوت تشوف. بحال هادشي عساس شكون اللي غيقتل فيهم الاول. يا هي نارجينيز يا هي نارجينيز. ويلي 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 العافية. شنو درت انا؟ مالي ويلي الله اويلي الله اكبر الله اكبر، شنو ندير؟ شنو غندير دابا؟ ندوزو لك ان شدك الفضول وبغيتي تجرب شغي وقع علاش شعل شي بريكه تما، واخا ما عرفتش شنو كنتي كتوقع عطا، ولكن تبدا تنفخ باش تطفي ديك العافية بفمك، هادي ما ندوزهاش لك. ويشدوه وتخرج الوالدة ديالو تقول لك ولدي تعداو عليه، ولدي ما تيحركش الحجرة من بلاصتو. شو ولده شنو كيدير؟ ايوا حنا تزادينا قباح. الاخوان درت الشلحه ما بغاوش يطلقوا لي الفلوس. لا صاحبي بساله كيداير هذا، كلنا مغاربة الاخوان، بساله هذه. هلا والله، هلا حبيبتي، خلاص بعدين اكلم. ويلي قدام بوه. طيب يا خا لا ما ينفع. طيب مياو. صافي بغيت تقطع الفيديو راه بان العربون، فهمتي؟ وسواء كان prank ولا كتمثل ولا حقيقة قد تكون اكبر تفرشيخ. فاش كيسرحك الوليد في شي موضوع مهم وكيستقم صيدك. يا الغدار بدا. متعود. شوف اش كيدير فيه. سافل. لا والو غير انا كيفاش كنفيق. ومصطفى تا غير انا مالك وتكون رجع في الموت. هاك هاك تفاحة باش وعدتك. تشوف بسم الله الرحمن الرحيم. انت مالك؟ طبيعة ربيع حميد مول الزيتون وشعيب محجوب. الناس اللي باغيين يربيو كلب غادي تبدلوا الراي ديالكم في هذا الفيديو، وهذا القط هذا النيت راه حاطينه للبيع اللي بغى ياخذ. الجمال هذا مال هذاك تهيب لي على البلاد، يوهيب لي على البلاد. ترى السبع ماشي قط هذا. لا حنا تزادينا قباح. فين ما تنشوف هذا الفيديو هذا تيروج بالضحك. اول مرة وما كاينش شي خروج الشريف الله يرضي عليك. دير بعدا البافيت ديالك في هذه اللحظة وراه ما شتكش في الامتحان البكالوريا. اش هذيك البافيط هذاك اش درتي تما مفطر؟ شد البافيط اخويا الله يهديك، شد البافيط. واخيرا وصلنا للحد نشبع نعاس مع راسي. مول جافيل مع 8 الصباح. بالرجوله الا كان شي واحد خدام في هذه المهنة اللي شريفه تبارك الله هو البيع والشراء راه ماشي مشكل في هادشي، ولكن غير قول لي واش تخدم انت غير نهار الحد بالضبط، حيت علاش بالضبط الحد مع 8 اش بالعاني؟ انا خارج مزروب وما عنديش الوقت. السوارت خلي يدور عليا كل شوية والله لا خرجت عندك امتحان والله لا مشيتي دوزو غنتلف لك غنتخشى لك تحت السبرديق. واحدة منهم يا خالد، واحدة فقط. سم. اكسرها. اكسرها. اكسرها هي. بس كده. شفت بيد واحدة بعد. شوف بيد واحدة كسرتها بسهولة جدا جدا. وايش؟ ليش؟ لأنها واحدة فقط. طيب خذ المجموعة كلها وحاول تكسرها ولا تتعب نفسك صدقني لأنك لن تستطيع. وهذا المثل المعروف دائما أنه فعلا اليد الواحدة لا تصفق، ولكن إذا فعلا كنا ما كان مفروض تكسرها يا خالد. خالد واخد الامور بجدية والو عرفتي ضد والله تنحرق لك المثال قدام الناس، والمشكلة كانوا على الهواء يعني ما كاين ما يتصلح. واحد صاحبي الله يذكره بالخير ملي غيشرف. Πολλοί λόγοι υπάρχουν, όχι ένας. Ο Θανάσης δεν ξυπνά ούτε πρόκειται να ξυπνήσει. Οι Έλληνες κοιμούνται με τα παπούτσια στο κρεβάτι. عقلو اللي فيه شي vice فحالك راه واخا يولي ما عادش عنده 100 عام ما يبقى فحالك. الا كنتي عمرك شتي جدبوهم الكلب شخصيا انا جبتو لك بين يديك. تبغي تجري عليه يقول لك ولدي سير الله يهديك، وإلا عضك عرف على مصلحتك، وحتى لا عطاك النصيحة خصك تقبلها فهمتي. شوف صافي غير طيب. المال ليس اهم شيء في الحياة. انا من بعد ما طاحت لي 10 دراهم. الناس راه كيعانيو في les commentaires، طاحت لي 20 درهم غير هاد الصباح، انا طاحت لي درهم اليوم، درهم طاحت لي 20 درهم، ويلي شحال فلوس يطيحوا ما فهمتش علاش ما تلقاش انا هادشي كامل. هاك الفقيرات مني. اش قال لي الكلب راسو في هاد الوقيته ما عرفناش، هو هاك صافي التسويتش هذا، دابا كان هو الهدف ديالو هنا. لا حول ولا قوة إلا بالله. والله اسوي نفسي متاثر بالنصيحة عشان يسكت اللي قاعد ينصحني. راني متاثر صافي، بعد مني بلا ما تزيد تكمل عليا. لا ما بغيتش. كيفاش تبدا التجارة الالكترونية ب5 دراهم؟ اخوان باش تعرفوا حنا راه ما كنديروش غير الضحك، ديما كنديروا شوية ديال الاستفادة. انت يا ولد العبد بغيت تبدا ب5 دراهم التجارة الالكترونية، شنو تبدا؟ راه تقدر تبدا في الواقع. سير شري اخويا شي حاجة ب 5 دراهم، واخا شنو تشريها؟ تقاشر اكثر من 5 دراهم، غيقول لك 10 فيها باكية ب 20 درهم ولا شي حاجة. واحد جاب الربحه يسحب ليه حتى واحد ما شافو، انا في الشرجم. فيديو بعنوان شنو؟ لا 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 شتيها رفعت راسي بالنص. واحد كتب ليه فاش ما كيبغوش يعطيوك congé وكتدبر على congé غير بالفن، احسن شهادة طبية في العالم هي هذه. هضري انا تسحب لي كنفله، هضري عطية télécommande. الو الو، كي دايرة؟ فما لاباس. هذا شكون هذا؟ هضري مع السيدة، هضري. لا هذا حميد هذا. ولا ماشي حميد، هضري راه هو سميتو. وهو وكي دايرة دابا عيده؟ وشوية عيانه ولاباس وصافي. مسكينه غاده مع بنيتها. لاباس هانيه. ودوينا لكم شي 3 خطرات وما كلمتونا. وانا كنا كنحسدو. تحضري مع السيد ويلي عاقت. كنتو تحسدو. ما كاينش شي واحد يكون ما دايرهاش هاد القضية. عرفتي راه عندنا نفس العجينة. اللي بغى يسمي ولادو شي سميه ديال الانبياء ربيهم، راه البارح وقف عليا عيسى بجلويت وبغى يجريسين. والله ما كنت بالاخر، ولكن المشكلة ما تكونوش عارفين كي غيطلع صافي مكاتب. الحوايج الوالدة ديالي وديالك كيكرهوه. واحد ملي كتخرج، جوج ملي ما تتخرجش، ثلاثة ملي كتاكل بزاف، اربعة ملي ما كتاكلش بزاف، خمسة ملي كتنعس بزاف، ستة ملي ما كتنعسش بزاف، سبعة ملي كتجاوبها فاش تكون تتهضر معاك، ثمانية ملي ما تتجاوبهاش فاش كتكون كتهضر معاك. ملي تيكون شي نقاش اللي قوي بزاف وكنختار نسكت وما ندخلش باش نكون مرتاح في بالي وجهي وانا ساكت. كون دويت فحال هاد اللعبة والله الا من الاحسن يتلاقش ويخرج لي في قلبه اللي يبقى يدير هاد الشوفه. هاد الشوفات تيكونوا احد واقوى من النقاش بحد ذاته. علاش تدفعني؟ علاش اخويا؟ واش بغيت تفرقني اخويا؟ علاش تدفعني؟ ها اخويا انا اخويا انا بغيت غير نقشب معاك اخويا، انا ما درتهاكش بالعاني اخويا. انا كون عرفت غادي تبقى تقول لي راه غادي تشربني ولا كذا اخويا كاع ما ندفعكش، انا غير قشبت معاك اخويا. ترى ال deep web ديال انستغرام اخويا. ما انا اخويا ما تدفعنيش اخويا. واش انا باغي تدفعني باغي تشربني انت كتقول لي راني نقشب معاك؟ هذا راه ما تقشب ما والو اخويا، ما تدفعنيش. ولكن انا متاكد انه غيكون عمسه وحط الكواليس بلاصة الفيديو الاصلي، ما يمكنش تبقى يفكر بزاف ما تيدوي. ترى شي قاضي في 7 الارواح اللي بقاو ليه، ها هما مشاو جوج، شحال بقى؟ 5. وجاني كيشبه لهتلر، لا البوسطه ديال هتلر بعد. هادي فيها جوج، هادي او 4 3 3. صاحبي تيقول لي كيفاش كنت كنضحك انا وياك وال prof خرجني بوحدي. انا ملي كنت كنضحك. بدون réaction. بغيت نجرب واش نقدر ندير. Bizarre. الناس العشرينات هي سنوات القوة والشباب. انا من بعد ما طلعت واحد 5 درجات. انا مع ال client من بعد ما عجبته الخدمة ديالنا. وقول لي بعدا واش ناشط ولا لا، هذاك اللي بغى نرتاح عقليا. الفيديو كيفاجئ عليا ما عرفتش علاش. شوف هذا السيد هذا تيدوي كيطلع لي ال moral. خرجت من الدار ومشيت للقهوة باش نقدر نت concentra ونخدم على خاطري. خونا اللي حدايا روسيا سيفطت سيرو، روسيا سيفطت من القوقاز، من القوقاز الحلب. لا شوف شحال وبوحدو تيوركو عليه، تيعطيو الرقم ديال 6 18 ساعة 16 ساعة. Oui.